الألوان هي أساس الحياة، وأصل الألوان 7 والمعروفة بقوس قزح. هذه الألوان هي التي تعطي للحياة شكل ومعنى. لكن لو الحياة كلها فقط باللون الأبيض والأسود، فماذا سيكون شكل هذه الحياة؟ هنتكلم النهاردة عن جزيرة غريبة لا يرى أهلها غير اللون الأبيض والأسود، جزيرة ينجلاب. أهلا بكم. هي جزيرة تسمى ينجلاب، سكانها ما بيفرقوش بين الألوان، بمعنى إنهم لا يروا لون السماء الأزرق ولون الزرع الأخضر، لأنهم لا يروا إلا اللون الأبيض والأسود. تقع هذه الجزيرة في المحيط الهادي بالقرب من دولة الفلبين ودولة أندونيسيا. هي جزء من ولاية ميكرونيزيا الموحدة، والتي تتكون من 3 جزر هم ينجلاب، سكورة، ودايكي. الجزيرة الوحيدة المأهولة بالسكان من بين ال3 جزر هي جزيرة ينجلاب. تتمتع هذه الجزيرة بمناخ استوائي ودرجات حرارة دافئة على مدار العام، إلا إنها دائما معرضة لهطول الأمطار بغزارة. عدد سكانها 700 شخص، جميعهم لا يروا سوى اللون الأبيض واللون الأسود، والسبب في ذلك إصابة سكان الجزيرة بمرض يسمى عمى الألوان الكلي منذ الصغر. انتقل هذا المرض من الآباء إلى الأبناء بسبب العوامل الوراثية. هذا المرض نادر جدا حدوثه في العالم، لكنه انتقل إلى كامل السكان في هذه الجزيرة. في عام 1775 ميلاديا حدث إعصار دمر جزيرة ينجلاب، وبعد الإعصار حدثت مجاعة كبيرة، وللأسف كانت أعداد الوفيات عالية جدا، حيث قتل جميع سكان هذه الجزيرة في هذا الإعصار إلا 20 شخص هم من نجوا من هذا الإعصار، وكان من ضمن الناجين الملك نانيماركي. ولسوء حظ الناجين كان حامل لجين يسبب عمى الألوان وضعف الرؤية والحساسية الشديدة للضوء. وعلى الرغم من عدد الناجين القليل، إلا إنه كان كافيا لإعمار الجزيرة، فقد قرر الملك الزواج القسري بين الناجين ومنع الزواج من الأجانب. هذا الزواج أدى إلى انتشار مرض عمى الألوان بين سكان الجزيرة، حتى أصبح جميع سكان الجزيرة مصابين بالمرض. كما إن سكان هذه الجزيرة لهم حساسية قوية ضد أشعة الشمس، فهم لا يستطيعون العمل خلال النهار بسبب الشمس. ولكن الله سبحانه وتعالى وهبهم ميزة أخرى لا توجد عند باقي البشر، وهي إنهم يرون في الليل أفضل من باقي البشر، حيث بإمكانهم أن يروا سمكة تسبح بوضوح أثناء الليل. لذلك يعملون أثناء الليل في صيد الأسماك، ولا يستطيعون العمل أثناء النهار. بعد أكثر من 30 عام من البحث حول السبب الحقيقي لهذه الظاهرة الغريبة، ففي عام 2000 تمكن العلماء من الوصول إلى السبب الحقيقي في إصابة سكان الجزيرة بهذا المرض، حيث اختبر 2 من الباحثين في جامعة جونز هوبكنز الحمض النووي ل 32 شخص من سكان الجزيرة. وبعد عدة اختبارات تمكنوا من تتبع الجين المسؤول عن هذه الحالة، وجاءت النتائج بأن الجين انتقل بسبب حالات التزاوج والإنجاب بين حاملي نفس الجينات.